ورحمة الله تعالى وبركاته. من الجزائر نتكلم على الصندوق الوطني للتقاعد اللي راهم قالوا لنا اليوم ادفعوا شهادة الحياة. حنا قالوا لنا ادفعوا شهادة الحياة، وراكم دايما تسمعوني نقول اللي يفرق صندوق التقاعد هما أعضاء الحكومة والديبيتية واللي يسمون رواحهم، كاين اللي يسمون روحو cadre de l'État، يعني إطار ما يعرفش بنت قرايه، ما يقراش، امي cadre de l'État، ماشي نهضر لك هكاك، نعرفوهم. اذن اروحوا اليوم نخبركم باللي صندوق التقاعد مشارك في العملية، على خاطر هذا العنصرية، c'est de l'apartheid. جنوب افريقيا راه هنا في الجزائر، في السينار واحد ما يقراش يخلص 27 مليون في الشهر. والعمال راكم تعرفوهم، واحد يخلص 600,000، واحد مليون ونص، واحد زوج، واحد ثلاثة. اللي مثلا دايرينو مليح يخلص 4.5 حتى 5. أما الأخرين اللي أنا نهضر عليهم، الديبيتية والوزراء وهذا ال cadre de l'État، ما نعرف كاع منين جابوا cadre de l'État، يخلصوا من 10 ملايين حتى 200 مليون. منين ما يخلصوش من الCNR. الCNR قلت لكم مشاركة، حالت لهم un fonds spécial de retraite باش تشوفوا العنصرية كيف دايرة في الجزائر. Un fonds spécial de retraite. علاش هذوك زايدين بقمايتهم كي نقولوا حنا؟ Ils sont nés avec des couches. زايدين بقمايتهم، وحنا العنصرية مطردتنا من صندوق التقاعد. صندوق التقاعد هو le fonds spécial de retraite اللي يخلصوا منه الجزائريين. الجزائريين هما غير شوية، بصح حنا الأغلبية، حنا esclaves، نحن عبيد، ولا كيف تسموها هذه اللي انا درتها هنا، ال fonds spécial de retraite كيف تسموه؟ يخدم عام 18 شهر طول حياته، وزيد كيف يزيدوا له وزيد وزيد، وحنا بها يعطونا 20,000، انا راني نحسب فيها 22,000 في العام. السنة ما كاش، ما عطاوهالناش. هذه هي العنصرية في الجزائر، هذه هي. الناس اللي يسموهم جزائريين يخلصوا من 10 الملايين والفوق وما يدفعوا لا شهادة حياة لا والو، على خاطر مش تبع فيهم la CNR، حلت لهم compte وحدهم ما يشوفوا حتى واحد. لا راكم باقيين. أنا نهدر للدولة، أنا نهدر للرئيس تبون. لا راكم باقيين الشعب يدير ثقة. في صندوق التقاعد. أعطونا الناس اللي في صندوق الخصوصي للتقاعد، le fonds spécial de retraite، أعطونا التفاصيل من 62 لليوم. شكون اللي يدي الملاير؟ والشعب كاتلو الشر. بطاطا 13,000، 14,000، الزيت 70، 80، 90، 100,000، وزيد ما نهدرش، زيد كل شيء، كل شيء. هذا علاه اللحم يسوى 150 و200 ألف. هذا علاه، على خاطر هما يشروه دراهم باطل من عند الجزائر، دراهم الجزائر. بس مش دراهم ال CNR تاعنا اللي نعرفوها 4 دورو هذيك، لا، دراهم le fonds spécial de retraite يدي فيه ذاك ال député اللي ما يعرفش بولون، ما يعرف، ما يقراش، cadre de l'État، لا اله الا الله محمد رسول الله، cadre de l'État هذاك ويدي 10 و15 و20 مليون و30 مليون. اذن السيد الرئيس اللي راك حاب الجزائريين يأمنوا، ولا راك حاب البطاطا ما تسواش 13,000، لا راك حاب الزيت كاين، الحليب والزيت كاع غلوه علينا على خاطر يدوا في الدراهم هما باطل. ال fonds spécial de retraite هما اللي غلاو كلش، يدوا كلش. اذا كلمة نهائية نقول هذا تقاعد عنصري، le fonds spécial de retraite تقاعد عنصري، تقاعد عنصري le fonds spécial de retraite ما لازمش يكون في الجزائر. بصح ما نديرو والو حنا، الرئيس مستفاد، الوزير مستفاد، ال député مستفاد، انت منين تدخل يدك؟ 4 دورو نتاعك هذيك دوك يقلعوها لك، دوك يقلعوها. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.